السلام عليكم جماعة، بسم الله الرحمن الرحيم. سامحونا رانا نطولوا بزاف les vidéos، ما راناش درنا les vidéos بزاف جماعة، مع la charge تاع الخدمة و l'humidité هذه سخانه وكاع، الله غالب والله رانا نتعبوا زعما في الميدان، même شبيبة راهي تتعب، ما كانش كيفاه الوقت les vidéos، سامحونا وخلاص. من داك رانا نلقوا الوقت نقيسو من داك فيديو هكا على تاع نصائح. نشوفوا هاد la panne جماعة، بغينا نمدوها نقدموها للاخوة. كاين بزاف في هاد المحرك هذا VTI 1.4 VTI ولا ال 1.6، نفس الشيء في 308 ولا 207. هذا جماعة للعلم في ال culasse تاعه فيه ثلاثة تاع les arbres à cames، فيه arbre à cames admission، شوف هاي لا الاولى، هذه l'arbre à cames الاولى، هاري l'arbre à cames الزوجة هذه اللي راكم تشوفوا فيها، وعندنا l'arbre à cames الثالثة اللي تتحكم في les soupapes اللي هي هذه l'arbre à cames الثالثة اللي تتحكم في les soupapes. هذا مشكل اللي معروف بهم بزاف، السيارة صباح ما تنوضش quart de tour، يعني تضرب اربع خطرات خمس خطرات باش عادة تنوض. للعلم les soupapes هادو كشغل يخدموا باه يحلوا، يتحكم فيهم هذا levier soupapes، عندهم هذا الموتور تاعهم يريقل هنا اوتوماتيك، يريقل باش يحل، هو اللي يتحكم في les soupapes شحال يحلوا شحال يغلقوا وين يغلقوا، هو اللي عنده اللي يامر بال يخدم capteur تاعها ولا مع mémoire ويخدم مع les soupapes direct. هذا للعلم اللي عندهم مشكل يعانوا صباح ما تنوضش quart de tour ولا تتفاله ولا ينوضها deuxième بزاف، ياكد على بزاف levier soupapes هذا تاع المنوض كي سكاني في سكانير يطلع له، و des fois ما يطلعش هذا في سكانير، يركز على l'arbre à cames panne mécanique. هذه l'arbre à cames الثالثة، شوف la panne تاعها وين كانت، ترفدها شوف ال jeu وين فيها. دقيقة الريح سيدي، شوف ال jeu، شوف هذا ال jeu تاعها وين راه، شوف ها هذه تخلي les soupapes حتى وصلت هنايا انضربت، عندها بلاصة وين ضربت شوريها، هاي شوف عندها حتى بلاصة وين انضربت هنا في ال coin، parce que هذه لداخل ولا فيها jeu بزاف، يبقوا les soupapes غالقين، يبقوا les soupapes غالقين، تسمى غير l'essence تلقاه هنا لداخل في la chambre، بصح السيارة ما تنوضش، تعذبه في المنوض. كون نروحو نشوفو ال jeu تاع هادو هما فيهم jeu بصح غير تم شغل غير شوية. شوف هذا شحال، شوف يعني عطب اللي اكتشفه معنا ميكانيكي لقاه، قال لي شوف وين كانت la panne، كي قاعد يشوف لقيت باللي زعما حكمها عندها الصح، وهذه هي la panne. زعما الحمد لله même الاخوة تاني يعطيهم الصحة يكتشفوا معنا les pannes بزاف، نحييهم كاع l'équipe تاعنا هنا في ال groupe سمير HD. زعما الحمد لله ماشي نكتشفهم وحدي، حتى الاخوة des fois يحلوا السيارات وحدهم يروحوا لهاد الصوالح هادو بلا ما نقول لهم، l'expérience تاني تهدر، راهم موالفين زعما في هاد الامور هادو. الله يعطيهم الصحة، وان شاء الله نكونوا استفدنا. مع السلامة، السلام عليكم.